تفتكر ايه اللي ممكن يخلي واحد يضحي بحياته عشان شخص ما يعرفوش؟ سنة 2009 شاب بريطاني اسمه دان بلاك كان راكب موتوسيكل وعمل حادثة كبيرة على الطريق، واتنقل المستشفى وتشخص بإصابة في العمود الفقري، وانتهى بيه الحال انه بقى عنده شلل في رجليه الاتنين. الامل الوحيد بالنسبة لدان انه يعمل عملية بالخلايا الجذعية، والعملية دي كانت تكلفتها كبيرة جدا، فما كانش قدامه حل غير انه عمل صفحة تبرعات عشان يجمع فيها المبلغ. وبعد 4 سنين قدر يجمع 20,000 يورو بس. وفي يوم من الايام قرا خبر عن طفل اسمه بريكر مصاب بشلل دماغي ومحتاج يعمل عملية بتكلفة كبيرة جدا عشان يقدر يمشي لأول مرة في حياته. تخيل بقى ان دان اتصل بعيلة الطفل ده واداهم 20,000 يورو اللي جمعهم، والطفل ده عمل العملية وقدر يمشي لأول مرة في حياته. ودان رجع يجمع التبرعات تاني، بس اتكرم من أكتر من مؤسسة في بريطانيا وبقى شخصية مشهورة. بس السؤال هنا، تفتكر ايه مصير دان دلوقتي؟ هل عمل العملية ورجع يمشي تاني ولا لسه على الكرسي المتحرك؟ بس يا سيدي، وكده يبقى خلص الكلام. سلام.